Okay guys، باقي للسنة الجديدة كم دقيقة. بتمنى لكم سنة خير، وان شاء الله يا رب كلياتكم تكونوا تمام ومبسوطين، وتكون سنة خير عليكم وانبسطتوا فيها. بعد شوي حنشيل لكم صورة عن ال look. هلا بعد دقايق وحيبلش ال firework. طبعا ما طلعنا اليوم من البيت، بدنا نضل بالبيت. 8 7 4 3 3 2 1. عنا احلى view بالعالم. ليكو برج خليفة بحضننا. صح، هون برج خليفة. واو!